جالسة أجهز الحاجات. شفتوا انتوا قبل كم يوم سويت الصابونة اللي هو بنوى التمر. نوى التمر طبعا ده اوكي، جففته ووديته عند العطار حقت العوالي عالم الأعشاب وطحن لي اياه. قسم بعزة الله أمي كانت تشتكي من جفاف في جسمه، وده خلالها بشرتها ملبن طرية، روعة روعة للبشرة الجافة، البشرة اللي فيها حساسية، مرة ممتاز. حتلاقوا الوصفة في الانستغرام تبعي. اوكي دحين انا حسوي وصفة خاصة للنفاس وغير النفاس، كتفتيح ونضارة وتنسيق لون الجسم، لانه بعض الاحيان النفاس يجي اسمرار في الرقبة، في البيطان، في اماكن ما في توحيد لون. ليش؟ تغير الهرمونات، وعندها يجي كمان نقص الحديد، ينقص الحديد عندها، فلازم اول شيء تروح للدكتوره تعدل الحديد وده، بعدين ترجع تستخدم الوصفات وتديكي كمان هي حبوب 2 في 1 يصير. اوكي شوفوا يا بنات، هذه الكراتين حق الزيوت الأصلية، صدقوني حتلاقوها في العطار حقت العوالي. أنا هحط لكم رقمه بإذن الله. ترى الإنسان مرة ممتاز وأمين. عموما الإسمرار اللي البنات يعانوا منه كمان بين الفخذ والمناطق الحساسة، لازم إن أنتوا تحافظوا أول شيء على نشفانها، ما تخلوا فيها موية. دائما بعد كل حمام لازم تنشفوا المنطقة، هذا أول شيء. ثاني شيء تحافظوا على رطوبتها. قبل النوم تقدروا تحطوا من الزيوت هذه بين الفخذ والأماكن المسمرة كلها، ولما تصحوا غسلوها بصابونة لبان الذكر. حنحط ملعقة من إيش؟ نوى التمر. أوكي، وحنحط الملح الخشن شيء بسيط مو كثير، نحط شيء بسيط زي ملعقة صغيرة. أوكي، هذه حتخلوها على جنب عندكم، حطوها على جنب كذا في الحمام أكرمكم الله، في غرفة النوم عادي، وقت ما إنك تحسي يعني المنطقة اللي قريبة من. نكمل الوصفة. بين الفخذ هي منطقة ترى مرة حساسة، وعلى قولهم الاحتكاك دائما فيها وما فيها عناية، لا نكذب على بعض، معظمنا مهملين فيها، مو الكل، معظمنا. هذه جبت لبان الذكر وطحنته بالطحانة فصار زي الدقيق زي كذا. أنا بكلوجين طبيعي فأحط ملعقة. ترى الخلطة هذه مرة ممتازة حتى للوجه والرقبة، مرة خطيرة. الأفوكادو نفس الطريقة، هجيب ملعقة صغيرة أفوكادو. أوكي، زيت البرتقال برضو ملعقة. كل ما كانت الحاجات أصلية كل ما استفدتي منها والله العظيم. هنجيب زيت الخروع كمان، هنحط ملعقة، وزيت الليمون برضو ملعقة، وزيت لبان الذكر كده جماعة. نكمل زيت لبان الذكر، هنحط نفس الطريقة ملعقة كده. جمعنا الكلوجين والزيوت اللي هي مضادة للأكسدة وكل شيء. وهنحط فيتامين إي، انتبه، ملعقة كبيرة فيتامين إي، حكتر منه. وحنخلط الحاجات هذه كلها مع بعض. وبعد ما تخلصوا من الزيت مثلا تغسلوه، حطوا كريم مرطب بس ما يكون معطر يا بنات. العطور هي اللي تعدم البشرة. تبغي جسمك يكون ملبن وصافي، ابعدي عن الكريمات المعطرة، ابعدي مرة عن الكريمات المعطرة، واهتمي بالنقاط اللي انا اقول لك اياها، وصدقوني راح تدعوا لي. طبعا نوى التمر اللي انا حطيته كمية مرة كبيرة. فاكرين دي كيف كانت غامقة؟ سويت جلسات ليزر عند هنا الدكتور هنا. اوكي، حتكون زي كأنها مقشرة. هذه لما تفضل مع الأيام معاكم اوكي، يعني تجي لما تجي هتحطي بالطريقة دي. طبعا حيكون فيها النقاط هذه اللي هي الخشونة بتقشر لك البشرة، حتقشر لك اياها. انت لما تيجي تسويها لازم تلبسي ليجنز معاها، فانت ما راح تحطيها وفيها الحبيبات قاسيه، لا، حتخليها حتى تسيح وتندمج مع بعضها، وحتكتري الكميه وتقدري تضيفي عليها. اذا ما عندك الزيوت هذه كلها تقدري تحطي فيتامين اي مع زيت الزيتون او زيت السمسم. الطريقه مره سهله، بس هذه الحاجات مهمه اللي هي